واخيرا فيديو مقارنة الخرفان العربية. كلها انطبخت نفس الطبخة، نفس البهارات. هذا أكثر واحد غير مألوف لي. جد احتاج اركز الان، ليته كبيرة وعريضة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، في حالكم شباب؟ ايش اخباركم؟ ان شاء الله طيبين. واتس اب جايز، ورجعنا لكم يا جماعة بحلقة جديدة وجميلة، ولكن هذه المرة حتكون عن الخرفان العربية والفروقات بينهم. يا سلام. في هذا الفيديو يا جماعة حنكتشف معاكم ايش الفرق بين الخرفان العربية المشهورة هنا. يعني لما تيجي الان تشتري خروف تعرف ايش الفرق بين هذا وهذا، وكل هذا ان شاء الله حنكتشفه معاكم في هذا الفيديو. عشان تكون هذه التجربة واضحة جدا، حيكون معانا في هذه الحلقة بروفيسور الخرفان الاستاذ خالد ضحار، مؤسس شركة الخروف الريفي. وعشان تكمل التجربة كمان أيوة. لازم يكون في شيف متمكن. وعلشان كذا يا جماعة احنا متواجدين في مطعم بريوشيه، وحيكون معانا الشيف حكيم باقبص، هو اللي حيسوي لنا هذه التجربة كاملة. حلو؟ أنا مرة متحمس. انا متحمس وما اعرف بس انت يا عبد الرحمن انت اللي بدأت شرارة الموضوع في هرجة النعامي. الشكل هنا اللحم نعامي، لو كان حري يا امير العظم ما حيمسك باللحم. فالان يا جماعه خلينا نشوف، حتكون تجربه من جد انا متحمس عليها فعليا، لاني ابى اخش ان ديتيلز واكتشف هذه التجربه. حلو؟ وهل انا اقدر افرق ولا لا؟ يا سلام. طيب يلا نبدا. يلا. ونذكركم يا جماعه قبل ما نبدا الفيديو لا تكون اقوى. في هذه الحلقه يا امير حيكون عندنا 3 انواع خرفان مشهوره عندنا في الوطن العربي. النوع الأول الحري، سمي بالحري نسبة إلى الحرات، وهي المناطق البركانية الخامدة. يتميز باللية الكبيرة العريضة، لونه أبيض ولا يوجد لديه قرون. الموطن الأصلي المنطقة الغربية من المملكة العربية السعودية. الاستعمالات إنتاج الصوف واللبن واللحم. طعمه مميز في المفاطيح والمندي والسليق والمدخن وغيرها. النوع الثاني النعامي أو العواسي، ويتميز باللية الكبيرة والعريضة. اللون لونه بني فاتح يميل إلى اللون الكريمي، وفي الغالب يكون راسه بني وفيه قرون. الموطن الأصلي بلاد الشام، ويستعملوه في إنتاج اللحوم والصوف والألبان، وطعمه مميز في المفاطيح والمشاوي عشان فيه دهون كثير. النوع الثالث السواكني أو الحمري، يتميز بالديل الدهني الطويل، واللون يكون بني محمر، والموطن الأصلي له هو السودان، ويستعمل لإنتاج اللحم، ويتميز بسعره الاقتصادي وكمية اللحم الوفيرة. وفي هذه التجربة ممكن نقول إنه هذا أقوى اختبار لنا في مسيرتنا اللحومية. هل حنقدر نفرق بين هذه الخرفان ولا لا؟ خلينا نشوف، واعطونا رأيكم في التعليقات، حننجح ولا لا؟ زي ما انتم ملاحظين يا جماعة عندنا كتف من كل خروف. حان وقت أن نرى الحقيقة، إذا كنت ترى الحقيقة أو لا ترى الحقيقة. حلو، خلينا نشوف. بروفيسور الخرفان هنا، أستاذ خالد، شيف حكيم هنا. اللي صار كالتالي، كلها انطبخت نفس الطبخة، نفس البهارات، تقريبا نفس المدة الزمنية. طيب الآن يا أمير قدامك خروف حري نعامي وسواكني. أنا ممكن أكثر اطلاعي للخروف الحري. طيب يعني أنا لو في خروف عرفته فيجب على التجارب السابقة إنه يكون لازم أعرف الحري من طعمته. طيب بس أنا من شكله ماني عارف. يلا نبدأ. أول واحد على اليمين. تفضل. يلا بسم الله. خذ بيدك لا تستحي. أكيد حبيبي. اوكي تفضل. طيب والله طيب ده كويس. الطبخ ممتاز والله، تستمدك يا شباب. طبعا انا ما حد اقرر الا في النهايه.
بس الطعم الصراحه كويس، في كراست من برا كده عاجبني مع البهارات البسيطه اللي هذا سوى طعم ممتاز. الطعم ممتاز جدا، حلو. مفوق. بس على فكره يا جماعه ترى الموضوع مره حيكون اسهل اذا كان مفطح، لانه اول شيء اللي حتقول لكم هذا ايش وهذا ايش. طبعا الحري والنعامي ليته كبيره وعريضه، السواكني ليه طويله كده وذيل يعني. وهذا اول حاجه تعرف من اللي، بس هنا كتف خروف يعني تحدي ده. بسم الله، خلينا اخذ منه. هل تفرق يا عبد الرحمن المكان اللي ناخذ منه؟ اكيد يفرق يا امير، اكيد من اللوح. هل تفضل ولا انت من مكان معين مثلا عشان ندوق كله؟ مثلا انا حدوق كله من نفس المكان اللي دوقت منه. طيب خش يلا. بسم الله. ريحه اخف هنا. دقيقة أنا من جد أحتاج أركز الآن. أمير بدأت تقرر ولا لسه؟ شكله ايوه. شوفين كيف مرة طريقة الصراحة ومستمتع فيها. أنا جاهز أخش على اللي بعده. تفضل. والله هذه مرة طريقة ترى ما شاء الله. بسم الله. هذا يا اخي مو زي كراست البرايم. وش مقرمش أكثر يعني؟ لا إيش؟ كذا شوف. طريقة؟ ايوه. أنا حاسس إنه بديت أقرر، انا احس اني قربت اوريدي. ولما انحطت كلها جنب بعض من جد الان بانت الفروقات معي، حسيتها واضحه. بس ان شاء الله يا رب اكون جبتها صح. البروفيسور هنا عارف انواعها، عارف كل شيء. تمام نسوي الترتيب. ما ادري ليه والصراحه مره ما كنت واثق قبل ما اكل، يعني قلت انا ممكن اجيبها كلها غلط لانه ما عمري دققت بدي الطريقه ودي الدقه انه لا بالتفاصيل. اوكي بس معلومه مهمه، ترى البهارات هنا يا جماعه بسيطه خلتنا من جد نجرب طعم اللحم. فاكلات ثانيه زي الكابلي والاشياء اللي فيها بهارات مره كثير مره صعب. اوكي انا حاسس اني بديت اقرر. يلا الاول سواكني. انا اقول حري. النوع الاول حري. أيوة. انا اقول سواكني وعندي اسبابي. طيب النوع الثاني حري. انا اقول هذا لا ايش اسمه نعامي. طيب النوع الاخير النعام. انا اقول هذا سواكن. اديك تعليلات وتفسيرات وانت تديني تعليلات وتفسيرات. حلو. اوكي. اول حاجه يا حبيبي انا اميز الريحه، حاسس كده ان انا مره الريحه تزبط معايا. ايوه. السواكن ريحته قويه. ايوه. طيب مطبوخ صح عشان كده ده. الحري ريحته خفيفه دهني ولذيذ، تاكل لذيذ حتسحب منه على طول. الحري انا كده قلبي بيقول لي الى الان والله اني ماني متاكد. ايوه. والبروفيسور هنا قاعد يطالع كده شو. الاخير اللي هو النعامي احس جرمه تقريبا قريب من الحري، تلاقوا الكتف يعني صغير شويه. الشيء الثاني في له ريحه خفيفه ما هي قويه مره، في له نكهه قويه بس مو زي الحري حسيته لايت. تفضل امير تعليقك. طيب انا بكل اختصار حزبد على طول. ايوه. الحقيقه هذا اللي انا معتبره هذا ما ادري ايش هو، بس انا قاعد اقول سواكني. ليش؟ انا ما اكل سواكني في حياتي العاديه كثير. حلو. يعني المرات اللي دقت فيها سواكني في حياتي تنعد على اصابع، فبالتالي هذا اكثر واحد غير مألوف لي. حلو. من ناحيه ريح ومن ناحيه طعم، عشان كذا قلت سواكني. طيب. تحليل علم يعني ببساطه كده حقائق رتبتها وقلت اوكي هذا النعامي. انا ليه قلت نعامي؟ طعمته جدا كده احس فيها قريبه من طعمه الاوزبكي كان معمول بالنعامي. يب. انا ما ادري حسيت زي كده. هذاك ريحته طعمته هذا اللي اكله دائما، عشان كده قلت حري. ما ادري. بروفيسور نبغاك تعطينا رايك. لا خش قول لنا. اسمع انا تعال ورانا.
مين اكثر واحد تحس جاب معلومات صحيحه؟ طيب بس قبل ما نبدا يعني حقيقه نحيي الشيف حكيم انه قدر يوصل الثلاثه الانواع ويلخبطكم اللخبطه هذه. ترى المفروض انه يكون الاختبار اسهل بكثير من كذا. طريقه الطبخ انه خلى كلها يعني تتشابه في ليونه اللحم، خلت مرة صعب خلت مره صعب وصارت لخبطه مره كثير. فبصراحه التحيه والتقدير للشيف حكيم في ذا الموضوع، الكريدت يروح حقيقي لانه صعبها وعلى الليفل. ثاني شيء اللي كان منطقي اكثر والاقرب للصح مع اللخبطه اللي عنده كان امير. طيب حلو. تحبوا نقول النتائج النهائيه ونشوف بعدين ولا يلا تدوا نفسكم محاوله ثانيه؟ لا قول لنا. نخش على النتائج. اي عبد الرحمن اعتمد في اختياراته على درجة طراوة اللحم والرائحة بشكل أساسي، وأمير ركز على الشكل والطعم اللي في ذاكرته. ولكن هل هذه العوامل كفاية عشان يجيبوها صح؟ خلينا نشوف. كان الكتف هذا عندنا نعيمي، الكتف هذا كان حري، والكتف هذا كان السواكن. أنا جبت واحد من ثلاثة. وانا جبت واحد من ثلاثة. انا قلت هذا السواكني انه هو فعلا غريب علي، طعمته غريبة، انا ما اكلته كثير في حياتي عشان كذا قلت سواكني. يعني انا مجرد حللته وقلت هذا، فتحليلي طلع صح. صحيح، يعني على الاغلاط، بس كان التحليل المنطقي اقرب للصح. مع يعني انتم تعادلتوا في النهاية صح؟ والله شوف عمير، يبغانا دروس خصوصية زيادة والله والله احنا يعطيكم الصحة والعافية، بس ما قصرتوا. ادينا بالله معلومة الخروف والتيس، شيء مختلف نهائيا. طيب بصفة عامة في يعني كثير ناس بيلخبطوا بين موضوع اللي هو الماعز والخروف. ما بيفرقوا بينهم، في يعني فروقات أساسية في الموضوع هذا، وكثير من أهم الفروقات هذه اللي هو موضوع الذيل. بالنسبة للخرفان بتتميز باللي هي الإلية باللغة العربية، اللي هي اللية باللغة العامية. الماعز في هذه شو اسمه المقارنة ما بيكون عندها لية، بيكون عندها ديل صغير مرفوع على فوق. سلام، اللي هو التيس. يا سلام. تمام. فمن اهم الاشياء اللي يعني تعرفها تفرق بين الخروف والماعز اللي هو موضوع الديل. هذا من اهم الاشياء اللي هي الاساسيه في العالم كله. بعدها يمكن شفنا نحن في الفيديوهات ايش التفريق بين السواكني والنعيمي والحري، كانت في الفيديوهات المصوره. ونهايه التجربه نستنتج انه جوده اللحم تعتمد على عوامل رئيسيه منها الفصيله والتغذيه وطريقه الطبخ. المهم يا جماعه الصراحه بكل اختصار الخرفان كلها لذيذه، وكل واحد عنده ذوقه الخاص، ما في شيء اسمه الافضل، بس هي مساله اذواق. وهذا الاختبار احنا عملناه اختبار بسيط لقدراتنا ومعلومات لكم علشان تعرف في المستقبل. وشكرا كمان مره ثانيه العافيه خالد حبيب القلب، وشكرا للشيف حكيم. يعطيك العافيه. وهذه كانت تجربتنا اليوم، ان شاء الله يا رب تكون عجبتكم. واذا عجبتكم لا تنسوا لايك واشتركوا في القناه وتفعلوا زر التنبيهات اذا ما انتم مفعلينه. واعطونا رايكم يا جماعه في التعليقات، ايش ممكن نسوي تجارب ثانيه مختلفه. هذه الصراحه من اقوى التجارب اللي انا عملتها في حياتي، ورهيبه ترى. رهيبه ومن جد اختبار. واو، كلها معموله بطريقه كان موزونه مره رهيب. كان معكم عبد الرحمن وامير من قناه ليفتنجي.